سألنا وإياهم أجمعين في كنفك وهدك وأمانك وإيادك ودوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذعين وذي بكر وشر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة آمين وعدنا من مجيبات الندامة إنك سميع الدعاء آمين واغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولإخواننا ولمشايخنا ولأحبابنا ولأحبابنا من أحبنا فيك والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين.